السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الخلق والمرسلين. كثيرا ما نشاهد في هذه الأيام أسئلة مثل أيهما أفضل، شراء أضحية وذبحها أم توزيع قيمتها على الفقراء؟ لقمة في فم جائع أفضل من بناء 1000 جامع. اتركوا الطواف حول الكعبة وطوفوا حول الفقراء. اسمع هذه الأسئلة وما شابهها. الغرض منها تزيد المسلمين على الشعائر الظاهرة التي نظهر بها نحن المسلمين، شعائر خصنا بها النبي صلى الله عليه وسلم، فيها قربة إلى الله. وأن من يطلق هذه الأسئلة يجهل حقيقة الدين وأحكامه الحكيمة وترتيب الأولويات، فالفقراء موجودين في كل زمان منذ عهد النبي صلى الله عليه وسلم إلى زمننا هذا. الآن لماذا لا تكون المقارنات إلا بين شعائر الإسلام؟ لماذا لا يقال لا تشرب السجائر وادفع ثمنها للفقراء؟ لماذا لا يقال اتركوا طاعات الأفراح والأثمان الباهظة حول الفقراء؟ لماذا لا يقال اتركوا المصايح وحفلات الغناء ومشاهده المباريات؟ وهناك الكثير من الأمثلة. إياكم والتقرب من الشعائر أو المزاح بها. وفي النهاية إن الأضحية أفضل من توزيع قيمتها على الفقراء. لا تلتفتوا بهذه الدعوات التي تريدون في شعائر المسلمين وإذهابها عن الوجود. قال الله تعالى ذلك: ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. وأخيرا أشكركم شكرا جزيلا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.